السلام عليكم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. باش تعرفوا أن هذا النظام وهذا السلطة ديكتاتورية كما قلت لكم من قبل، اعتقلوا الصحفي سعد بوعقبة. هذا صحفي كبير استضافته أحد القنوات الجزائرية وقدم شهادة تاريخية، هي مجرد شهادة تاريخية. فهذه العصابة لم تتقبل تلك الشهادات، ما تقبلتش. لما ذكر مثلا سرقة المجاهدين، كاين مجاهدين داو دراهم نتاع حزب جبهة التحرير، كليتو الدراهم، المفروض الدراهم تاع الشعب، لأن حزب جبهة التحرير كان يمثل كل الجزائريين، كما الثورة كانت تمثل كل الجزائريين، كما جمعية العلماء المسلمين كانت تمثل كل الجزائريين. إذن هذه كل الأموال اللي كانت في الأرصدة المفروض يدخلوا الجزائر وتستثمرهم الدولة في مستشفيات أو طرقات أو حاجة عامة، ولا دير بهم مصانع. ولكن لا، هما داوهم وكلاوهم. فاهم؟ نتوما ما تقبلتوش هذا الأمر، ما تقبلتوش أنكم نتوما من بكري، من اللي بدات الثورة نتوما تخونوا. فاهم؟ طماعين شحاتين، فيكم كاع الأوصاف. فهمت؟ كونهم هما مجاهدين، جاهدوا بارك الله فيهم، جاهدوا الله يجازيهم كل خير، بس سراقين. كاين اللي ثبت انه ماشي سراق، بيطاط. بيطاط علاه بيطاط؟ راح عند بومدين وشاوره. شوف الناس النزيهه والله يرحم والديه، بصح الاخرين بن بله وكاع لا بلعوا داها بن بله. ما كانش يتفاهم مع هذاك السراق اللي كان حاكم كيسموه، اللي كان حاكم هذيك الدراهم، على باليش مانيش عاقل على اسمه، ان شاء الله كاع ما نعقلش على اسمه، ان شاء الله يولي نكره في التاريخ، كاع ما يقراو عليه ما يسمعوا به. و la Suisse من بكري عرفتكم باللي خيان، من بكري عندكم كيسموه موالفين تخونوا، عندكم تجربة كبيرة معها. حزب جبهة التحرير من بكري تخونوا، دروك مازالكم تخونوا، دمرتوا البلاد هذه. كي نقول لكم نتوما خيان نطيتكم، جبهة التحرير نتوما، هي المفروض أنا الله أعلم، كيسموه، النشيد الوطني فيها كيسموه، فيها هذيك جبهة التحرير أعطيناك عهدا، المفروض نبدلوه على خاطركم نتوما، نبدلو النشيد الوطني نديرو واحد آخر.